اليوم جبت لكم un plat بال blanc تاع ال poulet. عندنا واش نسحقوا في هذا le plat؟ عندنا شوية ال blanc تاع ال poulet، ديروا des tranches، ça dépend le nombre تاع la famille، كيما حبيتو les tranches. نسحقوا شوية طوماطيش coupée en dés، حبه طوماطيش صغيره، حبه بصل صغيرة coupée en dés، شوية توم râpé، شوية معدنوس، وعندنا تاني شوية gruyère، شوية fromage râpé، fromage rouge ولا كيما حبيتو، شوية مايونيز، هاي لك شوية مايونيز و les épices. عندنا دوك نقول لكم شنو هما les épices. دوك justement نيبيسيه نخليه ومن بعد نعاود نولي لكم نقول لكم كيفاش نديرو. Alors d'abord نديرو شوية ملح، نديرو شوية ملح، نزيدو شوية زيت زيتون. قلت لكم انا نحب نخدم بزاف بزيت زيتون، mais نتوما كيما حبيتو، mais هاد la recette de préférence ديرو شوية زيت زيتون. نجوزو les épices، ندير شوية fines herbes، اعشاب عطريه، هامليك fines herbes، شوية فلفل كحل، نديرو شوية فلفل كحل، شوية زنجبيل gingembre، شوية كركم، وشوية بابريكا، فلفل احمر ماشي حار. نيبيسيوه ونخليوه، ومن بعد نعاود نولي لكم ونقول لكم كيفاش نديرو la suite تاع la recette. هاوليك هذاك ال blanc après ما تمارينا راني ستفتو في السنيوه تاع ال four، هاوليك ستفتو ونخبطو كاع هكذايا شوية، لازم نخبطو كاع هكذايا باش تبلاطا شوية. هاوليك دوك هذيك بعد ما ضربتو كاع باش نرقو شوية، نجوزو عندي un mélange هذاك باش نوجدو واش فيه هذا الخليط. Alors هنا واش ندير فيه؟ ندير فيه شوية بصل، حبه صغيرة هكذاك، نزيدو شوية طوماطيش، نزيدو شوية ثوم، شوية معدنوس، نديرو شوية مايونيز، هاي مايونيز هكذا كاش 4 cuillères à soupe هكذاك، ونزيدو شوية fromage rouge، نزيدو شوية نديروه من الداخل وشوية نخليوه نحطوه من الفوق، ونخلطو كلش. نزيدو شوية زيت الزيتون ونخلطو كلش. هامليك هادوك راني خلطت كاع هادوك اللي وريتهم لكم les ingrédients. واش ندير انا؟ نجوز نحطهم لهنايا، نعمر هادوما كل وحده نعمروها شوية. هاد le plat غير سيوه، vraiment il est magnifique، خفيف léger et il est bon. En plus on change un peu. ندوزو نعمروهم كامل. Voilà اني عمرتهم كاع chaque tranche، قلت لكم ال blanc de poulet en tranches. هذيك chaque tranche اني عمرتها بهذاك le mélange. قلت لكم الواسمو les tranches ça dépend la quantité اللي حبيتو. انا moi j'ai fait pour 6 personnes، وانتوما شوفوا كيما حبيتو على حسب le nombre de personnes تاعكم. ندوز ندير sur chaque tranche، ندير un peu de gruyère sur chaque tranche. Sur chaque tranche ندير شوية فروماج، هذاك انايا درت fromage rouge ماشي gruyère، fromage rouge râpé ندير sur chaque tranche. ومن بعد نديرو في ال four à 200 degrés هكذاك 30-35 minutes، ونحيهم ال blanc شتو تمتم يطيب. هاوليك هذاك le plat تاعي بعد ما خرجته في ال four. Je vous conseille de l'essayer parce que هاد le plat, il est magnifique. دوك نحي لكم un morceau وتشوفوه كيفاش جا. هاوليك le plat، هاوليك نحيت، بعدا نحيت ما نحيت deux tranches، حطيتهم في طبسي. شوفوا كيفاش جاني هايل. بصحتكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله.